أدم الصلاة على النبي محمد. أدم الصلاة على النبي محمد، فقبولها حتما بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ببسم الله أفتتح اشتغالي بمولد نور أنوار الجمال، محمد النبي رسول ربي حبيب الله رحمة ذي الجلال. فنحمده على نعم أتانا بها الهادي إلى سبل الكمال. وصل وسلم اللهم دوما على من قد محا دين الضلال، وآل ثم أصحاب الليوث ومن والاهم أسد الرجال. فأرجو الله أن يسقي البرايا خشوعا في تلاوة ذي الليالي. اذكروا النبي يا عاشق النبي، اذكروا النبي يا عاشق النبي، اذكروا النبي يا عاشق النبي. ألا فاخشع لدى ذكر النبي لترزق حب من خرق المعالي، ومن من أجله مولاه أبدا جميع الكون فاسمع بابتهالي. إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثرى وعطر بالتوالي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أيا أهل المحبة في حبيبي تعالوا لاقتناص ذبا مقالي، وهذا مولد سال المعاني لذيذ عند مستمع وتالي. فسبحان الذي عبد سناه من النور الإلهي الجمال، وخص جنابه أزلا ببدء فآدم بعده في كل حال، وحمل نبوة ورسالة في ملاك شفاعة يوم المآل. فأرسله برحمته إلينا وأسعدنا به مولى الموالي. ونور جبين آدم من سناه له سجدت ملائك ذي الجلال، وهذا النور منه إلى أبي تنقل بعد أصلاب الرجال، وخالقه حماهم من سفاح وفضلهم
بهذا الاتصال، وأحيا والديه الله فخرا إلى أن آمنا بهدى المجال. ألا والأشعري روى بنص نجاتهما من استحلال الضلال، فأجداد النبي لفي جنان تنعم بالنعيم بلا زوال. إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نسبته إلى عدنان قالوا بصحتها فهاك على احتمالي، فأحمد نجل عبد الله نجل لشيبة عبد مطلب يوالي، لهاشم بن عبد منافهم من قصي من كلاب في انتقالي. وهذا نجل مرة نجل كعب وذبن لؤيهم أهل الفصال، فغالبهم أبوه وذبن فر فمالكهم أبوه بلا جدال. هو بن النضر نجل كنانة بن خزيمة نجل مدركة المنال. وهذا نجل إلياس بن من قد دعي مضرب لمن ركب المعالي، نزار من أبوه معدهم من لعدنان انتمى فكفى مقالي. لعدنان انتهى نسب شريف بصحتها فكف عن احتمالي. إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما أن أراد ظهور طه حوت نجواه آمنة النوالي، تباشرت الخلائق في الوجود بحمل حبيبه الصافي الخمال، فبشرت الملائك ذات حمل بخير المرسلين ذكى الجمال. وفي الخضراء والغبراء نادت جميع الكائنات على امتثالي، تقلبت الأمور إلى حسان تعجبت الخلائق بانتقالي، حملنا الوالدات له ذكورا وعم الخلق خصب في الوبال، كذا انتكست له أصنام كفر وأدنيت الثمار لمن يذالي، وأطباق السماء كذا جنان تزينها الملائك بالكمال، فأثبتت الكهانة حمل طه ختام المرسلين لدى الرجال، وصدقت الرجال بما رأوها وكذبت السوافل من فسال،
أتاها في المنام مبشروها بأفضل أنبياء بلا محال. إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما أن مضى شهران حملا أتم أبوه عمرا باعتلال بطيبة بعد عود جنابه من أراضي الشام فاز بحسن حالي لدى أخواله شهرا مريض تصبر من توجعه الجزال تزور جنابه زوار طه فنالوا منهما الدرر الغوالي. وعند تمام وقت الحمل حانت ولادة من دعانا لاعتدال فنفح الطيب عم الكون منه فطاب سرور عالم ذي الجلال أشرق نور فجر الوضع طلقا فغاب به دجى ليل الضلال ومريم رفق آسية أتتها بحور العين في طلق الهلال حضرنا مخاض آمنة لطها فأبدت شمس أكوان الجمال. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. زارنا شمس الجمال فرحة بالاتصال مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوال. زارنا شمس الجمال فرحة بالاتصال مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوال. أشرقت شمس الجمال فمحت سدى الليالي وكست أفلاك ربي ثوب أنوار الكمال. إخوتي هذا حبيبي نور هذا الاحتفال فانظروا في نور جسم زارنا لا في الخيال. زارنا شمس الجمال فرحة بالاتصال مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوال. بل بذات وصفات وبروح وارتحال فتلقوه سكارى ضربا من ذا الغزال وتلقوه
رب معنى فيك يا باهي الجمال هل تواسيني بوصل منه ترياق تلالي زارنا شمس الجمال فرحة بالاتصال مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوال كم تمنى قلب صب هائم حسن اعتدالي كم تمنيت سلوا في لقاء راحة بالي فأبت قدرات ربي غير فوزي بالنفال من عذابي في حبيبي باحتراقي واشتعالي زارنا شمس الجمال فرحة بالاتصال مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوال مرحبا رقالي وارحم حياتي مرحبا إن روحي في خلالي مرحبا وفؤادي في جواه مرحبا ودموعي في الهطال مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وعيوني في سهاد مرحبا وحبيبي في انفصالي مرحبا أنا مفتون بطه مرحبا أحمدا محي الضلال مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين يا حداة العسهم مرحبا مرحبا في هوى حاوي الجمال مرحبا مرحبا إن بلغتم شعبان مرحبا مرحبا بالنقاء ذات الرئال مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا أو مينا أو منحناها أو حجون أو عوالي بلغوا أزكى سلام شمسها تلك الأهالي روح اللهم روحا قد حوى كل الكمال بشذا فل وورد من صلاة كالليالي يا نبي سلام عليك يا رب
الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أحضروا قلوبكم يا معشر العشاق من الحاضرين لتتضح لكم معاني رواية ولادة حبيب الله نور أنوار عيون الناظرين قيام الحاضرين الآن فرض لدى ذكر الولادة في احتفالي بدا هذا الحبيب بقطع سر نظيف بل بطيب واكتحال جميل الوجه مختونا دينا نبيا ساجدا بصفا ابتهالي يشير إلى السماء برفع رأس ورفع يد يناجي ذا الجلال وقد حمد الإله على عطاس وشمتت الملائك بالكمال لمولد الخوارق قد تبدت فأسست الديانة بالمعالي فمنها نوره عم البرايا وخص الشام ضوء والعوالي كذلك كسرت إيوان كسرى وشيطان يسد من التعالي ونار الفرس قد خمدت وغاضت بحيرة ساوة عند انسجال كأن الماء ينعت بانضرام كأن النار توصف بابتلال ومولده بمكة غير خاف بعام الفيل عام الاشتمال بثاني عشر شهر ربيع بدء بفجر نهار الاثنين انجلال وأولم جده في السبع شكرا وسماه محمدا المصالي إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبعد فأرضعته الأم سبعا ثويبة بعد آمنة الكمال ذوات الروح قد طلبته رضعا وخص له حليمة ذو الجلال وكم رأت الخوارق فيه ماها وكم نال السعادة ذي المعالي تأهل للقيام لدى 3 وفي 5 مشى بالانتقال ل9 أشهر أعيا قريشا بأحلى
النطق عند الارتجال أتته ملائك الرحمن يرعى فشقت صدره بين الرجال فزاد بغسله طهر بطهر وطاب الشق ليس على خيال وضمرة جاء للأخبار يعدو فأفجع أمه بالارتقال فقالت وهي ترجف وغريبة فقالوا أنت محفوظ الزمان وقالت وهي تركض ووحيدة فقالوا أنت سلطان الموالي وقالت وهي تشهق ويتيمة فقالوا أنت معدن كل غالي وقدرك عند مولانا عظيم فكيف تخاف أمك من وبال وقد حمدت إله العرش لما رأته على بشارة ذي الجلال فلا زالت تخاف شجا عليه فرجعت الرضيع إلى الأهالي فزارت أمه معه أباه لرابعة بطيبة بالرحال وعادت ثم بالأبواء فازت بحسن ختامها ضد الضلال ونالت من إله الخلق فضلا به فتحت جنانه للكمال إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولم يزل المشفع في الترقي إلى أن جاز أطباق المعالي وأرسل رحمة للعالمين ففازوا في هداه بحسن حالي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقدمت كجميع الأنبياء بها والرسل تقديم
مختوم على خدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت في صاحب العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم على سرج البراق لقد ترقى وأسري يقظة جهة التعالي وجبرائيل مع ميكال يمشي لخدمته بتقريب المجال ومن آياتي كم قد أراه على السبع الطباق بلا محال فعاين أنبياء الله فيها بهم صلى إماما بابتهال تزحزح عنه جبرائيل لما به في النور جال بالامتثال وقال هنا مقامي يا حبيبي وإن أحط حرقت بلا جدال فساح بذاته وبروحه في ممالك ربه مولى الموالي دنا من قاب قوسين اقترابا فشاهد ذات ربي ذي الجلال ونال لنا ثواب صلاة 50 الصلاة على الكمال له قال المهيمن تعطى سلني وقال اشفعت شفع في المآل إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بليلته من المعراج أوى وأخبر قومه بالارتحال فصدقه أبو بكر بدارا علي ثم زيد من موالي خديجة ثم عثمان وسعد سعيد بعد طلحة أو بلال كذا من قد هداه الله حقا فكذبه هوى أهل الضلال ففارق هجرة ليلا ولبنا لطيبة رفق صديق المقال وقاه إلهه من كل سوء إلى أن جاء طيبة بالرحال ألا بقدومه الأنصار سرت فأفشى دينه عند الرجال وأسس مسجدا بفضاء قباء رأى ليلى بها في كل حال وسيف النصر والفتح امتثالا تقلد بعد هذا في النزال إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
فقد كان المشفع خير خلق على خلق وخلق بالكمال. كحيل العين سال الخد أقنى لعرنين بقد الاعتدال. فسيح الصدر ضخم الرأس صلتا كأن جبينه قوس الهلال. أزج الحاجبين مليح ثغر بأسنان مفلجة اللآلي. وورد خدوده يزهو بحمر ولحيته حكت سود الليالي. وبسط كفه رحب قراه وأبيض لونه دعج النبال. لمشيته تذلل غصن بان لرقتها النسيم غدا يغالي. وفاز مصافحوه بنفح مسك وخمرة عنبر في كل حال. ويخصف نعله والثوب يرفو ويحلب شاته بين الرجال. ويخدم أهله بأرق لطف ويقبل عذر أصحاب وآل. ويصفه عن عدال الله يرضى ويغضب للمهيمن ذي الجلال. وللشرفاء والفضلاء يصغى وللفقراء يخدم أو يصالي. يمازح أهله بالحق عدلا وينصحهم بلطف في اعتزال. تاب جنابه أدهى ملوك وطاها من تواضعه يحالي. ويبدأ بالسلام لمن يلاقي لهم يدعو المهيمن بامتثال. إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثرى وعطر بالتوالي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. دعمت دعاته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فانصب إلى ذاته ما شئت من شرف وانصب إلى قدره ما شئت من عظام. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فإن فضل رسول الله ليس له عد فيعرب عنه ناطق بفمي. يا ربي بالمصطفى
أيا شمس الوجود وأصل خلق، بما عن علاك يفي مقالي، وقد مدحتك آي الكتب طرا وألسنة الخلائق بالكمال. أبعد مديح رب العرش مدح كفى بالقرب فخر في المعالي، وقد دست البساط فسيح عرش بموقف جبرائيل عن التعالي. علوت جسوم هيول أكيان للقيا الله ربك ذي الجلال، فلا لفظ ولا معنى يرقي مديحك حد فضلك باشتمال. خلقت مبرأ من كل عيب، علوت ممجدا في كل حال. عليك صلاة ربك ما استدارت سماوات بأفلاك الرئال، تعم الآل والأصحاب جمعا، كذاك التابعون ومن يوالي. إلهي بالصلاة وبالسلام عليه ثراه عطر بالتوالي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تم مولده الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو به من الله رأفته ورحمته، والحمد لله رب العالمين. إلهي تم مولده بيسر فيسر فهم مستمع وتالي. وبعد رواية المولود حانت لنا وقت الإجابة للسؤال، ألا فلنرفع الأيدي بذل وقصد وافتقار وابتهال. فقولوا في الدعاء معي بسر لنحظى كلنا بالاتصال. أيا رحمن بالمختار ندعو جنابك فاستجب نجوى المقال. ويا فتاح وفقنا لخير على كل الأمور في اعتدال. ويا وهاب جد للكل فضلا وإحسانا على أوفى الكمال. ويا قيوم من بصرف نفس عن الشهوات وانظم كل حال. ويا تواب حلما تب علينا من العصيان واهد عن الضلال. كذاك اغفر لكل ما جناه فأوردنا على الحوض الزلال. وعم لجمعنا هذا بعفو وعافية وحسن الاشتمال. كذاك احفظ لنا دينا حنيفا بإيمان وتقوى وامتثال. ونور بالعلوم قلوب قوم يسوقون الحرام عن الحلال. ومن بسكنة الفردوس لطفا وإرضاء الخصوم على الفصال. كذا اقض ديوننا واحرس حماه وهنئنا بأبناء وبال. وأجل لنا الكروب بسر لطف كذا أسبل لنا ستر الجمال. إلى غير اقترابك لا تكلنا أدم للخلق غيثا في انسجال. وأعل محمدا واحرس حماه وعم الخلق خصبا بالنوال. وأعظم أجر من أجرى لطه ضيافتنا بهذا الاحتفال. فنظم رواية المولود هاد ترصع بالجواهر واللآل. لناظمها كن اللهم عونا معينا في المجال وفي المآل. والمدعو عبد الله نجلا لعلوي بن من نال المعالي. هو المدعو عبد الله أيضا
ونسبتهم إلى أهل الكمال، فهم من آل عطاس كرام ومن أسباط أشرف الرجال. حسين النجل فاطمة البتول هو ابن علي العالي الفعال، فمن أسباط خاتم أنبياء محمد الرسول ذوك الليالي. لنا ولوالديه اغفر إلهي، وإخوان وأشياخ كهالي، لسامعه وقارئه عموما أحبته وأولاد شبال. كدمن بالقبول لنا جميعا بجاه المصطفى حامي الظلال. كذاك انظر إلى السلطان وانصر به الشرع الحنيف على التوالي. فنظمي مولد المختار طه على حسن الختام قد انتهاني، وعد ثماره قطف وأرخ تثمد مولد العطاس فالي. صلاتي ثم تسليمي عليه تعم الآل أصحاب النوالي، وأصحابا وأتباعا كراما ومن والاهم أهل الكمال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.